الدار ما عرفتهاش. ايوا محيد لك السروال ولا بسروال بكيلوط ولا بلا كيلوط؟ بلا حتى حاجه. المهم، في ديك اللقطة بحال قلتي انا ضربتني الفيقه، ما فهمت حتى وزه، ياك؟ وداركم وكيلوطك وداركم. Pardon؟ وداركم وشويه. كان ذاك النهار صراحة ما كان حتى واحد في الدار، حيت المهم. انت اصلا ضربتي سلته حيت الدار خاويه، ياك؟ Pardon؟ انت اصلا سلتي مشيتي شفتيه حيت الدار خاويه. لا، اصلا كانت الطوموبيل جنب بلاصي زعما. لا، كنهضر على والديك، الفاميله ديالك. لا، ذاك النهار ما كان حتى واحد في الدار. D'accord، خارجين مشاو لشي قنت. أي. صافي، المهم انا une fois ضرباتني الفيقه مع ديك الصدمه، بقيت كنشوف، ما فهمت حتى حاجه. المهم، الحاجة الوحيدة اللي طاح لي على البال c'est que زعما قلت ياك ما فهمتيني. تكاتكا لاله وتكاتكا سيدي، قلبتي في فؤادك، اش لقيتي؟ درت، بانت لي واحد الطبله، بان لي واحد كلينكس وانا نجر داك كلينكس. مسحتي؟ Voilà، وانا نلقى. صافي، قضى الغرض. عرفتي، انا tellement انا زعما ماشي من النوع اللي déjà معاودين ليا مثلا على شي وحده طرا ليها الضمانه ولا غير نعرف زعما داكشي كيفاش دايرة ولا كيفاش مثلا la couleur كتكون، j'ai aucune idée على داكشي. تصدمت وهو يدخل، بقيت كنشوف فيه، قلت ليه شنو واقع؟ شنو هذا الشيء؟ قال لي ما عرفتش. اودي شنو، اودي غير شرح لي زعما شنو واقع. المهم، واش فراسك هادشي راه سميتو اغتصاب بالغاء، يعرف ياك؟ عرفتيها انت؟ راك tu as été violée، ياك؟ مزيان، très bien، ايوا. صافي، المهم هكا طرا، نضت لبست حوايجي، قلت ليها ودي ديني لدارنا tout de suite ولا زعما غنخرج انا وندبر على راسي. صافي، هي هذيك. قال لي لا، اصلا راه حتى انا خارج. السيد زعما تعامل بكل برود. Bien sûr، حيت c'est un violeur. فاش كنت انا كنلبس حوايجي، السيد هز داك كلينكس وغبرو، اودي. هذا ولد patron وهذا كابر في حجر القوادات. كملي. صافي، المهم عطيني كلينكس، بقيت شي ربع ساعة تقريبا، انا j'arrive plus à supporter داك الجو ديال ديك الدار، انا بغيت غير نخرج. سمحي لي، الناس خاصهم يعرفوا واحد القضيه، راه ملي كتكوني خديتي une drogue وكتضربك الفيقه وباقي خاصك ت processer، راه ما كتكونيش واعية 100%، راه tu es là mais tu n'es pas là. الناس راكم ما فاهمينش، ما غوتيش، ما زمرتيش، راه ماشي دابا الناس كيسحب لهم الا شدا شي واحد غتخرج لها الغوته. الاغلبية ديال الناس ملي كتوقع لهم شي كارثة كيتفريزاو، le corps كيولي كيخصو غير يت protéger كجسد، الغوته ما كتطلعش والركابي كيفشلوا والضرب ما كيخرجش. كاين اللي كيقدر ولكن بزاف ما كيقدروش، كيموت عليهم عظامهم. Le cerveau كيعطي واحد الاشارة للجسم ان بحال ملي كيدوز قدامك حنش ما خاصكش تحركي، ديال la survie، il faut خاصني نبقى مخلي هذا الجسد عايش، so stop. انا راه فهمتكم، معاوده ليا بزاف بنات هادشي. المهم، خرجتوا من الدار. Voilà، المهم صافي، ما تسوقتش باقي لا الكلينكس لا هم يحزنون. صافي، وانا نخرج من الدار. صافي، داني لدارنا، دخلت وانا كنقول زعما لمن غنعاود، شكون غيفهمني وكذا، والعقلية ديال الواحد صعيب الواحد زعما نعاود لصحاباتي وكذا. وانا نتفكر كانت عندي واحد l'amie ديالي كابره في la France، يعني العقلية ماشي بحال، عارفه هي كيفاش دايره. صافي، وانا نصوني عليها، قلت لها ودي كيفاش شنو وقع ليا؟ قالت لي ودي طلعي عندي دابا دابا للمدينه، غنشد لك rendez-vous عند الطبيب، على الاقل نعرفو بعدا شنو واقع. قلت لها ودي راه ما عندي فلوس ما والو كذا. قالت لي ودي دبري غير على ال transport، كلشي على حسابي. صافي، قلت لها الله يسخر. وداركم دخلتي لقيتيهم جاو ولا لقيتيهم باقي ما جاوش؟ لا، كانوا باقي ما جاوش. D'accord. صافي، هي هذيك. عرفتي كنتفكر هادشي كلي كنترعد. ربي عالم بك، je suis désolée pour toi، ولكن باش يستافدوا الدريات. بصح. صافي، قلت قبل ما نخرج زعما نركب نشد الطاكسي وكذا، قلت ودي نمشي عنده غير نشوف السيد زعما la réaction ديالو كيفاش غتكون، ياك ما هو تصدام، ياك ما، حيت انا ما فاهمه والو. مشيت عند السيد، قلت ليه ودي راه شديت rendez-vous عند الطبيب، راه غنمشي ندوزها، كيفاش؟ غير عاوني، غير قول لي شنو واقع. قال، عرفتي باش جاوبني يا مايا؟ قال لي ايوا عندك غير لا تمشي عند الطبيب ويقول لك اصلا انت déjà سميتو واش بغيت تلصقي فيا انا. قلت ليه ياك هذه هي اخر هضره عندك؟ قال لي، قلت ليه ايوا حسبي الله ونعم الوكيل. من تما صافي مشيت دوزت عند الطبيب، قال لي c'est bon، tu as perdu ta virginité. عرفتي جاني واحد le choc. قلت ليه ودي زعما راه باقي كيهبط مني le sang وكذا. قال لي زعما c'est normal، حيت بحال قلتي، قال لي زعما داكشي اللي باقي راه كيطيح مع الوقت، هكا جاوبني. صافي قال لي زعما c'est pas grave كذا، كيموتيفيني حيت عارف بلي طرات ليا شي حاجة ما هياش، حيت ديك الصدمة وديك la réaction ديالي، وبحال قلتي ما كان عندي زعما حتى شي preuve اولا والديا، من والديا كبار في l'âge، الا جيت نعاود غيتصدموا، غنصدق في شي حاجة اخرى. ما كاين ما يتعاود، المهم voilà. صافي رجعت، داز عندي عام ديال la dépression. حيتي شوفي، ما خممتيش انك تمشي déposer plainte، انك ديري الشوهه؟ ما يمكنش ياك بالنسبة للمنطقه؟ لا، سميتو الوالد عندي معروف في ديك المنطقة بزاف، وعندي واحد الهيبة ديالو، واحد ماشي زعما ماشي شي وحده اللي ما قدرتي ديري والو ياك؟ لا، نهائيا. حاسب، je comprends parfaitement انك ضربتي. عرفتي شحال ديال البنات كيسكتوا على كيسكتوا، كتلقى بان ايوا المهم نوض الشوهه. دابا كون غير حبسات l'histoire هنايا راه c'est pas grave. اش وقع؟ Le pire c'est que صافي داز عام، السيد بلوكيتو من كلشي، بقى كيصوني عليا في numéro. لا هو ولا خوه ما بانو ما والو؟ لا، صافي خوه ما بان ما حتى حاجه. دازت واحد قولي 3 mois، رجع خوه، زوجته امو، بنت عمو ولد معاها. وجاو. حاضره لهادشي ديال العرس؟ ما عرضوش عليكم bien sûr؟ لا لا، صافي c'est bon، بقاو كيدويو مع حتى واحد من la famille اصلا. D'accord. قلت لي كون غير حبسات l'histoire هنايا راه c'est pas grave. انا صافي جمعت حوايجي، المهم كملت قرايتي، ما بقيتش زعما كنهبط بزاف لديك البلاصه. صافي بقيت داخله سوق راسي، ما كنجاوبش numéro privé. المهم السيد ضربت عليه، بحال قلتي شداتو الصدمه، يسحاب لي بلي انا كنت يلاه غنتبعو وغنلصقو انا. صافي كسرت داك le choc وديك la réaction اللي دار معايا، صافي ما ديبريميت صراحه. تناسيتي وعشتي حياتك وضربتي الطم وصافي، و heureusement جاك les règles من بعد. كون ما جاكش les règles من بعد كون راك والده دابا. Exactement. ايوا الصدمة c'est que في ديك la période كامله، دازت عامين بالضبط، في ديك عامين كاملة ولات عندي واحد la phobie. Une fois كنخرج على برا كيصحاب لي بحال ديما السيد ديما تابعني، بحال قلتي هو لاصقني من اللور، بحال شي ظل ديما تابعني. C'est la preuve انك هادشي اللي عشتي، هادشي اللي قلتي دابا، البنات اللي قالوا قبيلة كتكذب ما كتكذب، هادشي اللي كتقول فيه دابا هي la preuve ديال le traumatisme. وليتي كتخرجي وشداتك la phobie ديال الزنقة ياك؟ اي، ديما كيصحاب لي السيد غيخرج ليا من شي قنزي. المهم بقيت وليت كنخاف. ايوا surtout فاش كنجي للدار عند والديا، بحال قلتي كيصحاب ليا السيد بحال مخبي ليا في شي بلاصة في الدار. صافي le traumatisme هذاك. ايوا انا في الاول كان كيصحاب ليا داكشي psychique. المهم كنت زعما تنقول اودي هكا نعلي الشيطان وكذا. عرفتي لدرجة انه كنبغي نصلي تنقول اودي ما عنديش الوجه ديال نتقابل قدام الله، حيت انا اللي درتها بيديا. عرفتي صافي راه واحد ما حيلتي la religion اللي بحال قلتي ما بقاش عندي الوجه ديال نصلي، راه واحد situation vraiment. من سيدي ربي كتقولي انا وانت راك victime، ولكن حيت كتردي الغلط لراسك، حيت انت بغيتي غير تعرفي اش واقع وجلستي معاه في الطوموبيل. ولكن العاود ما كان دابا la thérapie غتفهمي بان oui، انت كان عندك واحد العذر، واحد السبب باش بغيتي تعرفي، ولكن le monstre واللي خاصو الحبس راه هو السيد اللي دار لك داكشي في الكاس. انا جاية نهضر معاك ولكن ديري داكشي في الكاس لاش؟ ولكن ما خاصكيش تلومي راسك، خاصك تحبسي هادشي ديال كتلومي راسك. إيه لا لا، فهم بانك تقولي كون ما مشيتش النهار الاول OK، ولكن انت راك دارت لك une drogue في الكاس وشربتيه. انا راه هادشي خاصك تفهمي بانك راك victime. لا، راه ديباسيت هادشي، يعني كنعاود لك في ديك la période زعما الحمد لله. المهم اصلا بقيتيش كتصليها، فيما كتدخلي لشي بلاصة كتخيلي شي حد غيشدك، شي حد غيقيسك، ايوا. اييه وصافي كرهت الجنس الاخر. ايوا واخر وحده كانت طرات ليا. ديك الساعة باقيين دوك سميتو دوك الاحتياطات ديال كوفيد، كنا باقي كنلبسو les bavettes. ايوا واحد النهار خرجت، كانت عندي bavette في ال sac، هزيت ال bavette باش نلبسها، وفي ال bavette كنت كنشم ريحه البارفان ديال السيد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واقيلا صافي هذا الشيء عندي تنقول راه فات انه psychique، راه ما يمكنش، واقيلا صافي انا راه حماقيت. ديت ال bavette. PTSD، post traumatic، yes، voilà. ديت ال bavette لبنت خالتي، قلت لها ودي زعما شنو كتشمي في هاد ال bavette؟ والاخر كان كيكمي. قالت لي بنت خالتي ودي كنشم البارفان ديال شي بارفان ديال الدراري وريحه الدخان. قلت الحمد لله يعني ما حماقيتش. ديت ال bavette لواحد صاحبتي اخرى، اودي شمي لي هاد ال bavette اشنو بان ليك؟ نفس la remarque. تما شكيت صافي، قلت نعل الشيطان، راه الباب التوبة مفتوح للجميع. مشيت دوشت وتوضيت وبقيت كنصلي كنبكي، وفي السجود بقيت كندعي يا ربي زعما دير لي شي تاويل الخير. ومع بحال قلتي مع كملت ديك الصلاة شي صوت قال لي ودي صيفطي لواحد السيده. كتسمعيني؟ كنسمعك. حنا عندنا واحد السيدة في la famille، المهم famille بعيدة شويه، كدير الرقية. صافي ما عرفت طاحت ليا ديك المراة على البال وانا نصيفط ليها، قلت ليها فلانه اودي شنو ال sujet بيناتنا كذا، راكي عارفه زعما كتعرفي la famille وكذا. قالت لي دوزي عندي. تبعت السيد بقيت كنعاود ليها l'histoire، وتما فين une fois بديت كنعاود l'histoire بديت كلي كنترعد. دابا راه كنعاود لك l'histoire راه باقي فيا داك. سوا خدموا لك بنيتي، زادو كملوا لك بالخدمه. Exactement. باينه. و le pire ما عرفت انا داكشي اللي قالوا لي اكتشفت بلي زعما انا من النوع اللي زولي. هادي ما كانتش في راسك. دابا الدري مني شدك، بوقك شافك على دار لك consultation totale. كملي ليا. اييه، انا اكتشفت بلي انا من النوع اللي زهري وما في راسيش اصلا. بحال قلتي كتقول الا جا واحد انا يقول لي مثلا راكي زهريه وبس، نقول ليه اش تخربق، انا داكشي اصلا ما كيدخلش ليا للراس. صافي حتى شديت سيني اللي صافي بحال قلتي داكشي كنشوفو بعينيا، داكشي اللي تنشوف راه ماشي شي حاجة اللي كيقبلها العقل. ولاو كيطراو ليا شي حوايج ديما كنعس خاصني نبقى نحلم، كنبغي نفيق ما كنقدش نفيق. البارفان ديال السيد صافي ولات لاصقه ليا في حوايجي، في ال bavette. عرفتي راه عشت زعما des trucs. راه داكشي علاش كتبت لك في ال commentaire قبل، زعما j'ai une histoire اللي محال واش اي واحد يقدر يتيقها الا زعما انا تيقتك، انا تيقتك حيت فايته سامعه هادشي، ماشي اول مرة كنسمع هادشي. والله العظيم زعما راه طراو ليا شي حوايج اللي ما يمكنش الانسان اللي ما عاش داك l'entourage ديال شي حد سحروا ليا. مونيتاج كي قالت لك اش جاب الزهريه الاغتصاب واش بغا، c'est un détail. علاه زعما قالت لك شي حاجه، c'est un détail. الزهريين عندهم une capacité plus، على ما يقال، ce ne sont pas mes croyances، ولكن على ما يقال ان الزهريين المهم عندهم واحد l'accessibilité plus développée مع l'autre monde. Bon bref، ثلاث نقط، كملي من راسك. دابا اش درتي اليوم؟ اليوم؟ ماشي اليوم، زعما في هذا العام هذا اش درتي؟ ما ديكلاريتيش بالمغتصب وما غديريهاش وخاصك ديريها. لا صافي هذا الشيء راه داز عليا دابا، صافي 4 ans. عندك الحق في هادشي، يمكن حتى 10 سنين. المشكلة ما عنديش preuve حتى الا porté. ملي مشيتي عند الطبيب قال لك فقدتي العذريه ديالك؟ اييه، ولكن ما عندي حتى شي preuve. لا، هذيك راه preuve، الشهادة ديال الطبيب preuve بوحدها كافيه. Pardon؟ الشهادة ديال الطبيب ملي قلبك وقال لك راه ما بقيتيش vierge، هذيك بوحدها كافيه. ما كانتش في راسي. Je sais. دابا هذاك غادي يبقى علم الله شحال من وحده تاني دار لها la même chose، alors كان خاصو يكون في الحبس. ولكن ما كنلومكش وما تلوميش راسك، هادشي اللي وقع، هادشي اللي كتاب. للاسف جات فيك الدقه، وللاسف لاي وحده اخرى كيجي فيها هادشي. انا ما كرهتكش شي نهار تشجعي وتمشي عند داك الطبيب وتعطيه la date اللي مشيتي عنده، وانا متاكدة انك عاقلة على la date، وتدعيه. وكيف قلتي وكنتفهم ان باك واحد الانسان معروف، ما غاديش يمكن لك تجبدي هذا الفيلم. انا راه حاسه بك وفاهمك. البنات رانا عارفه اش كاين. راه واخا نشجعوها كاملين ونديروا ليها une enveloppe وتخلص محامي وداك الشيء، البنت عندها والديها.